Isaf. Was ist los? Isaf, ambulant. Ich habe so viel gegessen. Aber ich habe dir gesagt, nicht essen so viel. Ja. Was wir machen hier ist gleich Droge, weißt du? النهارده انا معزوم في مطعم زعفران وده اجمد مطعم ايراني موجود في سويسرا. تعالوا نشوف. هي دي العزومات ولا بلاش؟ كانوا منزلين فيديو على التيك توك شريحه لحمه مش عارف من انهي جزء بالظبط بيقعد يقطعها بالسكينه كده. صراحه كنت عايز اجربها، لقيته النهارده قال لي تعالى وخلاني كمان صورته وهو بيعملها جوه، فهنجربها ان شاء الله مع بعض. جرب حاجات كتير قوي، شيش وكفته. ده اكيد حاجه من الخروف. بصراحه الكفته بتاعتهم رائعه. انا جربت بصراحه الشيش قبل كده، الكفته لا، مركزين جدا على الطعم. دي قطعه لحمه اللي قلت لكم عليها اللي بيقعد يعملها كده دي. Das ist Lammfilet. يا جماعه ده انا بساله بقول له ايه ده، طلع لحمه خروف. اقسم بالله ما فيها، والله العظيم ما فيها اي مشكله ولا ريحه ولا اي حاجه. فيليه لحمه خروف. بحب ده قوي، بس انا هجربها بس عشان ايه ما اكسفوش. ودي بيقول لي رقبه خروف، وانا هجرب حته صغيره لان انا مش. لا استنى يا جماعه، في حته ما ينفعش تعدي كده. بقول له انت بتشيل الزفاره دي ازاي؟ قال لي لا ده قال لي ده عمليات كتير جدا، ده احنا بنحطه درجات تحت الصفر بيحطوها لمده يومين وتطلع وبتعمل معركه. يعني في عمليات كتير جدا عشان يشيلوا الزفاره اللي هي موجوده في الخروف، مش بس بنذبح ونعمل ونصبع كفته يعني. هو قال لي كده بالظبط يعني. اللي يعرفني من قريب يعرف ان انا مستحيل امسك اللحم الخروف واكله كده، والله العظيم وحياة ربنا انا بقول كل كلمه بصدق.